ليكيب السلام عليكم، مرحبا بكم، مرحبا بيا عندكم. جبت لكم اون فيديو اليوم سبيسيال راح نخدموا فيها رونفورسمون مسكولار تاع لو دو. دي زيكزارسيس بازيك سامبل تعرفوهم كاع، او ميم طون افيكاس. لي زيكزارسيس هذوما ما فين نخدموا في لاصال، مي سكي ديفيرون هاد لي زيكزارسيس اللي درتهم انا اليوم راح نخدموهم سون شارج سون ماتريال. تسمى واحد ديبيوتون يقدر يخدمهم، واحد ما عندوش ماتريال يقدر يخدمهم، يسحقوا حاجه وحده برك، يسحقوا طابو كيما هدايا ولا اون سيرفيات. اللي ما عندوش طابي هذا عنده اون سيرفيات خضار. هاد لي زيكزارسيس راح نخدموهم. سكي ديفيرون في لا فيديو سي جبت لي زيكزارسيس اللي ما نخدمهم انا في لاصال اللي هما تعرفوهم نتوما، اون باراليل لي زيكزارسيس اللي راح نديروهم حنايا سون شارج اللي قلت لكم انايا راح نديروهم سون شارج سون ماتريال. صافي راح نبدا بليكزارسيس اللي جبتو جديد مع ليكزارسيس اللي ما راح نخدمو في لاصال. صافي سي تبع لونشورمون توجور، تبع لا فيديو حتى الاخر باش تعرف لونشورمون تاع لي زيكزارسيس. و ميم طون لازم تبع لا فيديو حتى الاخر، علاش؟ باش تبع ليكسبليكاسيون تاع شاك اكزارسيس ان شاء الله، باش تقدر تخدم لا سيونس هذايا تكون هاد لا سيونس في الدار اليز. و ميم طون تلحق واش راك حايب في لا فان دو سيونس. ان شاء الله برك تعجبكم لا فيديو، وكيما نحكوا لكم ان شاء الله الى عجبكم لا فيديو ان شاء الله خليو لي دي كومونتير وبارطاجيو مع صحابكم ان شاء الله باش هما ثاني يستفادوا. و ابيس نبدا بلو ثاني اكزرسيس. سي ان اكزرسيس تاع رونفورسمون مسكولار تاع لي با دو دو. سي ان اكزرسيس اللي نقيسو به لومبير، سبيسيالمون لومبير. هاد الاكزرسيس لي جينيرالمون نبداو به لا سيونس تاع لو دو باش ما يكونش عندنا اون بلوسور او نيفو تاع لومبير كي نرفدو دي شارج. صافي دير وشنو نبداو به لا سيونس. هاد الاكزرسيس اللي نلقاوه في لاصال يرومبلاسي هاد الاكزرسيس اللي هو نخدموه بلو بون سبيسيال تاع لومبير كيما راكم تشوفوا لهنا في لا فيديو. سي بور سا درنا ليكزارسيس هذاك، هذا جينيرالمون اللي نبداو به لا سيونس تاع لو دو. فوالا نروحو لو دوزيام اكزارسيس. كيما راني نشوف هنايا نابوي بلي بي ديالي على لي كوتي تاع لا سيرفييت اي جو تيغ او ماكسيموم. نسي نجبد ونريزيستي ماكسيموم كوم سي نجبد في حاجه، كوم سي نجبد حاجه ثقيله، نريزيستي ماكسيموم. نغادي البوس ديالي بيان دروا لا بواترين كوت. واش ندير؟ فوالا كيما هاد ليكزارسيس انا نشوفو فيه تاع السيرفيتور راح تكون عندي لا ميم سونساسيون تاع ليكزارسيس هدايا. راح نقيس بها كاع لا شين بوستيريور ديالي سوا لي زيسكيو لي مولي اي بوكو بلوس لومبير. فوالا نروحو لطروازيام اكزرسيس لو تيراج. فوالا كيما راني نشوف هنايا نسي نحكم لا سيرفييت ديالي في لي كوتي ديالها، نزير او ماكسيموم توجور في لا ريزيستونس، نخلي لا سيرفييت تروح ونجبد فير لا بواترين، نخليها تروح ونجبد فير لا بواترين. نكونسونطري بيان الكرون دورسال ديالي باش راح نقيس لي ترابيز او ميم طون بوكو بلوس لو كرون دورسال. هاد ليكزرسيس اللي راح نلقاوه اللي مالفين نلقاوه ديجا في لاصال كيما نقدروا نسميوه التيراج فيرتيكال ولا تيراج بواترين. فوالا كيما راح نشوفوه في لا فيديو هادية، هذا هو ليكزارسيس تاع لاصال اللي نقدروا نعوضوه ليكزارسيس اللي جزنا ليه دوكا. فوالا نروحو لي كاتريام اكزرسيس. كاتريام اكزرسيس سي لو روينغ. واش ندير؟ نابوي على لي ميلي تاع لا سيرفييت ونحكمها في لي كوتي كوم سي راح نخدم ليكزرسيس تاع روينغ. نجبد لا سيرفييت او ماكسيموم كوم سي نجبد حاجه ثقيله توجور قلنا لا كونسونطراسيون اي لا ريزيستونس نجبد او ماكسيموم. نغاردي لا بواتين ديالي اوت ونسيي نجبد باش نحس بيان كرون دوسال ديالي كيما نشوف ليكزرسيس وتكون عندي لا ميم سونساسيون تاع هاد ليكزرسيس اللي ممكن نخدموه في لاصال. فوالا يبقى لنا هذا لو سانكيام اكزرسيس سي لا بار فيكس لمن استطاع اليه سبيلا. اللي يقدر يديرو يقدر، اللي ما يقدرش معليش. كيف لحقنا لا فين تاع لا سيونس، لا فين تاع لونطرينمون. ان شاء الله يكون يعجبكم لونطرينمون. ما غير نقول لكم بقاو على خير الى الحلقه القادمه ان شاء الله. وكما قلت لكم ما تنساوش بارطاجيو مع اصحابكم، بارطاجيو وهكذا ان شاء الله باش انا نسي نزيد نمدكم لو بلوس ان شاء الله. هيا بقاو على خير، السلام.